هنا قطع ديال la dinde، درت لهم واحد البصيله تهبطات وشوية ديال الملحة والبزار وشوية ديال التحميره، صافي. ونخلي la dinde حتى يطيب. الجلبانه غندير لها الماء باش طيب شويه، عاد نضيف عليها الخضر الاخرين، يعني هي حيت انا عندي ما طياباش. صافي، غنضيف دابا خيزو اللي قطعته هكا طريفات صغار، مربعات صغار، وغنضيف الماء باش يطيب. الا كنتو غديروا الروز غديروه مع خيزو، انا غندير غير الزرع، يعني دغيا كيطيب. غنخليو الخيزو حتى يطيب عاد نضيف الزرع. في بعد ما خيزو تا هو دخلو طياب، دابا غندير الروز اللي غسلته، عفوا الزرع اللي غسلته. بقى بالي مع الروز. الا عندكم الروز راه غديروه مع خيزو، هذا الزرع دغيا تيطيب، هاد ابلي. صافي، وغنزيد واحد بطاطا هكا مقطعه حتى هي طريفات صغار، صافي، ونخلي هادشي يطيب. هذا راه دغيا كيطيبوا، بطاطا وابلي دغيا كيطيبوا. هنا واحد الكريعه خضراء اللي حكيتها شوية وقطعتها هكا طريفات غلاض، غنديرها في الماء، درناها في الماء اللي ساخن ونخليوها طيب. صافي، بعد ما سلقنا كلشي، دابا غنديروا لهم شوية ديال البزار ومليحه، الخضيرات كاملين، شوية ديال البزار والملحه، ما نكثروش لان مايونيز اللي دايرين راها فيها الملحه. صافي، كلشي غنديروا له مليحة وبزار، وغنديروا شوية ديال المعدنوس وغندير لهادي مايونيز ونحرك. مايونيز درتها غير الخضرة اللي مسلوقة مع ابلي والمكور، صافي، هادو ما غندير لهمش مايونيز. صافي، غنحرك هادشي باش يدخل ديك مايونيز مزيان في الخضرة، نحركهم كاملين. درت الخضيره اللي مخلطه درتها في هذا ال moule باش نقلبها تاخذ لي هذه الفورمة ديال هذا ال moule. صافي، كنضغط عليها هكا وغنقلبها في الطبسيل. صافي، هذا هو الديكور اللي حصلنا عليه داك ال moule. هنايا المكور ضفت معاه شوية ديال الزبيب. صافي، كنحركو مزيان. غنستف الخس، الطريفات ديال الخس هنايا في هذا الجناب ديال الطبسيل. غندير المكور هكا على 4 ديال البلايص. وغنديروا الباربه هكا بيناتهم. وغندير خيزو بين الباربه والمكور هكا غير شوية باش يخرج داك اللوان اللي باهتين. وزوقت بهذا المكور الصغيور هكا. صافي، غندير القريعه في هذه الحفيره اللي بقات خاوية. صافي، درت الخيار هكا، كنديرو دوائر في الجناب على هذا الشكل، وستفت دوك القطع ديال la dinde اللي طيبنا درتهم هكا. صافي، درت شوية ديال البيض هنا الوسط، كندير واحد شوية ديال الزبيب هكا فيها كاملة، ونديرو شوية ديال المعدنوس.